السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه زوينه بزاف بالنسبه لي الناس اللي ضاربينها البرد، كما كيقولوا اللي فيها البرد القديم والجديد. المهم درت الكاليبتوس في الماء تغلى، درت فيها الطنجره وحطيتها هنا حيت ما عندهاش يد وحده، عندها غير وحده. طيبتها، درت الكاليبتوس. الا كتلاحظوا ها هو الكاليبتوس درتو. درت ليمه، الا كتلاحظوا الليل درت وحده قسمتها على زوج. درت الشيح ودرت قرنفل، درتهم يتغلاو مزيان باقي عارف فيهم. طبختهم حطيتهم في الطنجره هكا. كنحاول نسد شعري هكا الا كتلاحظوا باش نستنشق الهواء ديال هاد الشيء اللي طبخت. كندير بهاد الطريقه وكندير هكذا الا كتلاحظوا، شوفوا مزيان كنستنشق هكا بهاد الطريقه وكنخرج من فمي. ولكن ديروها في الوقيته اللي غتنعسوا، ما ديروهاش بالنهار وتخرجوا حيت باش ما يضربكمش البرد. وتبقاو بهاد الطريقه كتبقاو هكا، وهذاك الفوار كيطلع لكم في النيف، كتحسوا يدخل لكم هذا الهواء لداخل في النيف وتبقاو تخرجوا من فمكم. راه مزيانه حتى لا فابور اللوجه، راه كيعرفوها غير النساء اللي خاصين بالتجميل، هما كيعرفوا راه مزيانه للنيف الحساسيه او ميم طون. لا فابور اللوجه فهمتوا باش كيحيدوا لي بوان نوار. كنبقى بهاد الطريقه، كنبقى جالسه هكا واحد الربع ساعه. الا ما قدرتوش غير 10 دقائق ولا 5 دقائق. كتبقاو هكا حتى تعرقوا. عرفتوا وجهي طاب، عرفتوا هاد الطريقه اللي قلتها لكم وصفه هائله وواعره بزاف. ديروها في الوقيته اللي تكونوا غتنعسوا باش ملي تكونوا سخان وطلع معكم هذاك الهواء ديال الكاليبتوس والليم والشيح والقرنفل، باش هذيك الساعه كيطلع معكم هذاك الهواء وتعرقوا بحال دابا عرقت، دخلوا ديريكتومون في تحت الكاشه باش تنعسوا، باش كاع هذاك الشيء اللي فيكم ديال لاغريب كيتحيد منكم من نيف. هاد الوصفه زوينه بزاف وهاد الماء حاولوا ما ترميوهاش. هاد الماء تقدروا توضاو به تستنجاو. اصلا الكاليبتوس راه مضاد